السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم معايا في الجزء التاني ان شاء الله. ده هيبقى شكل الشغل لما نخلص الفيديو بالشكل ده شكل الوردة بتاعتي وتغيير الالوان. هنعرف ازاي نعملها وازاي نغير الالوان زي ما انتم شايفين شكل الورقة. وهنعمل كمان باقي المجموعات دي 3 مجموعات. اخر حاجة عملناها كان الاربع مجموعات دول. هنبدأ نشتغل في الوردة. هعد من هنا من بداية اخر مجموعة 11 منزلقة، وهاجي في الغرزة رقم 12 هسيب حرف الفي اللي قدام اللي هو ده، وهلاقي فيه في الظهر على طول حرف في زي ما انتم شايفين كده حلقتين هدخل فيهم، وهسحب الخيط اللي انا هعمل بيه ورق الشجر. انا استخدمت هنا اللون الاخضر الغامق ده الزيتي. هسحب الخيط من الحلقتين اللي ورا زي ما قلت. شوفوا انا هعمل المنزلقات ازاي. هرتفع الاول سلسلة، هخلي الخيط بتاعي تحت الغرز بتاعتي كده، والابرة معايا فوق اهي. هسيب الحلقتين اللي هو شكل حرف الفي اللي قدام، وهدخل في حرف الفي اللي ورا. لو انتوا شغالين معايا هتبقوا فاهمين الكلام اهو. سبت الفي اللي قدام ودخلت في الفي اللي ورا، وهسحب الخيط واعمل منزلقة. ودي اول منزلقة عندي. هعمل كمان 11 منزلقة اللي هو الفرع بتاع ورق الشجر. هدخل في حرف الفي اللي ورا واسحب الخيط من تحت بالشكل ده واعمل منزلقة. يبقى كده 2. هدخل في الغرزة الثالثة حرف الفي اللي ورا واعمل 3 منزلقة، والغرزة اللي بعدها 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12. يبقى كده خلصت فرع ورقة الشجر. هبدأ بقى اشتغل في المنزلقات بتاع الورقة نفسها. 1، هعلم مكان اول غرزة بأي حاجة كده، ماركر ولا اي حاجة. يبقى دي اول غرزة معايا في ورق الشجر. هكمل 2، 3، 4، 5، والغرزة المستعصية دي 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، واخر غرزة معايا 14. يبقى كده خلصت الغرز بتاعت فرع الورقة والورقة نفسها. انا كده قسمتهم 12 منزلقة للفرع بتاعي، دي رقم 12، و14 منزلقة للورقة نفسها. هبدأ بقى اشتغل في ورقة الشجر. بسيب برضو حرف الفي اللي في الوش اللي ناحيتي ده اللي هو الزيتي، وهشتغل في حرف الفي اللي في الظهر اللي هو باللون البيج زي ما هو واضح كده اهو، واعمل منزلقة. وتاني غرزة معايا بدخل برضو في الحلقة البيج واعمل منزلقة. الغرزة الثالثة هعمل غرزة حشو. الشغل كله بيبقى في الحلقة الخلف خلفية اللي هي الحلقة اللي ورا حرف الفي دي. هعمل نص عمود واشتغل 6 عمود بلفة في الحلقة البيج اللي ورا الزيتي. ده 1 اول عمود معايا، 2،
3 4 5 6. هشتغل نص عمود 1 وهعمل غرزة حشو 1 برضو، واخر غرزة معايا في ال14 وهعمل فيها منزلقة. الفرق بس ان انا هعمل المنزلقة في الغرزة الزيتي، مش هدخل في الحلقة البيج عشان انهي ورقة الشجر بتاعتي من تحت، واعمل فيها منزلقة اظبطها بس. ده هيبقى شكلها بعد اول صف في ورقة الشجر بالشكل ده. هرتفع سلسلة والف الشغل. هشتغل الصف ده في الحلقة الامامية اللي هي اللي ناحيتي في الغرز الزيتي، واعمل غرزة حشو، وفي تاني غرزة هاخد برضو الحلقة الامامية واعمل نص عمود، واشتغل 6 عمود بلفة في الحلقة الامامية برضو. 1 2 3 4 5 6 واعمل نص عمود، واشتغل غرزة حشو في الحلقة الخلفية الأمامية، واعمل 2 منزلقة 1. المنزلقة التانية هشتغلها من فوق من قدام زي ما عملت المنزلقات بتاع الفرع، عشان اللون البيج ميبانش معايا في الغرزة الزيتي. فهدخل في الغرزة البيج دي اللي هي في اخر المنزلقة باللون الزيتي، واسحب الخيط الزيتي واعمل منزلقة. لو جربتوا تعملوها في الغرزة اللي هي بالزيتي هتلاقوا الخيط البيج باين معاكم في الغرزة، مش هيبقى شكلها لطيف. اهي بالشكل ده شكلها الطف. بالراجع هشتغل الغرز بتاعتي كلها منزلقات. ادي اول منزلقة 1، ادخل في الغرزة التانية، تاني منزلقة 3 4 5 6 7 8 9 10 11 واخر غرزة 12. كده خلصت ورقة الشجر بتاعتي زي ما انتم شايفين. هسيب الخيط بتاعي عادي مش هقطعه، هكمل بيه. هسيب الخيط الزيتي دلوقتي على جنب وهكمل بالخيط البيج. اخر حاجة عملتها كانت 55 منزلقة. هنكمل شغل باللون البيج، هنرتفع سلسلة ونلف الشغل وبالراجع واشتغل 15 نص عمود في الحلقة الخلفية اللي هي ورا حرف الفي، واعمل سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها واشتغل نص عمود وسلسلة، واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها واشتغل نص عمود، يبقى كده 3 وسلسلة في الحلقة الخلفية اللي ورا حرف الفي، 4 وسلسلة، 5 وسلسلة، 6 وسلسلة. هسيب غرزة وهدخل في اللي بعدها اللي هي البيج دي اللي انا عاملة فيها اول منزلقة بزيتي، هدخل فيها واعمل نص عمود 7 واعمل سلسلة
واسيب غرزة، وباجي في اللي بعدها برضو في الحلقة اللي ورا حرف الفي، واعمل نص عمود رقم 8 وسلسلة، واسيب غرزة، وفي اللي بعدها 9 وسلسلة، واسيب غرزة، وفي اللي بعدها 10 وسلسلة، واسيب غرزة، وفي اللي بعدها 11 وسلسلة، 12 وسلسلة، اسيب غرزة، وفي اللي بعدها اللي هي الاخيرة في ورقة الشجر دي 13 وسلسلة. هنزل تحت في المنزلقات، بس هشتغل في الحلقة البيج اللي ورا، هسيب حرف الفي اللي هو الزيتي ده، وادخل في الحلقة البيج اللي وراها، واعمل نص عمود 14، واعمل سلسلة، واسيب غرزة، وادخل في اللي بعدها في الحلقة البيج اللي ورا حرف الفي الزيتي 15. هعد من اول الفرع 9 غرز، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وهاجي في الغرزة رقم 9 في الحلقة البيج اللي وراها، وهعمل منزلقة. هلاقي برضو الفرق بين اخر نص عمود والغرزة دي غرزة واحدة، هشتغل منزلقة. ده هيبقى شكلها بعد ما اخلص صف النص عمود بالشكل ده. هنكمل شغل بالخيط البيج، هرتفع سلسلة والف الشغل، وبالراجع واشتغل 29 منزلقة. بدخل في الغرز بتاعتي عادي وبشتغل منزلقات، 1 وادخل في الغرزة التانية اللي هي نص عمود، 2 والسلسلة اللي في النص، 3 ونص عمود، 4 والغرزة اللي بعدها 5، وهكمل 29 منزلقة. هزود كمان 6 منزلقات، هبدأ من جنب النص عمود من هنا واعمل منزلقة، وهنزل تحت واشتغل كمان 5 منزلقات، 2 3 4 5 6. وبكده خلصت الصف اللي هعمله باللون البيج. ده هيبقى شكله بعد ما اخلص اهو. هرجع للخيط الزيتي واعمل الفرع التاني للورقة. هعد من اول الفرع ده 7 غرز، وهدخل في الحلقة البيج اللي ورا الغرزة رقم 7 زي ما انتم شايفين كده واضح في الفيديو، وهسحب الخيط الزيتي سواء قطعتوه او لا، عايزين تقطعوه تسحبوه من هنا مفيش مشكلة. هلف الشغل بتاعي وهعمل منزلقات من فوق زي ما عملت قبل كده من الغرز من فوق. هدخل من الحلقة البيج من فوق بأكد تاني اهو، واسحب الخيط واعمل منزلقة زي ما هو واضح كده. هاجي في الغرزة التانية اهي اللي بعدها اللي فوق غرز النص عمود، واسحب الخيط واعمل منزلقة تاني منزلقة، وفي الحلقة اللي بعدها واعمل تالت منزلقة.
بدخل في الحلقة اللي ورا حرف الفي من ورا بالشكل ده، واسحب الخيط واعمل رابع منزلقة. حرف الفي باين معايا من قدام اهو اللي هو باللون البيج. بدخل بقى في الحلقة اللي ورا حرف الفي دي واسحب الخيط واعمل خامس منزلقة. اختصارا لوقت الفيديو هكمل لحد 15 منزلقة ونرجع نكمل الشغل بتاعنا. ده هيبقى شكلها النهائي اهو بعد ما خلصت ال15 منزلقة. هسيب بقى اللون الزيتي وهجيب اللون اللي انا هعمل بيه الزهرة نفسها. انا استخدمت هنا اللون النبيتي. هاجي من عند اخر منزلقة باللون الزيتي واعد 14 غرزة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. هلاقيني تحت من عند التقاطع ده من عند اخر واحدة بالزيتي هلاقي عندي 5 نص عمود. هاجي من فوق النص عمود رقم 5 ده وهسحب الخيط بتاعي اللي هو اللي هعمل بيه الزهرة. هرتفع سلسلة، هعتبر دي اول منزلقة عندي واشتغل في اللي بعدها الحلقة اللي ورا حرف الفي. 2 عندي الغرزة اللي هي الامامية دي في حلقة امامية وحلقة خلفية، انا بدخل في الحلقة اللي ورا الحلقة الخلفية. 3 نفس الحكاية اهو الحلقة اللي ورا الحلقة الخلفية. 4 5 هتلاقوا حرف الفي عندي تحت اهو ظاهر قدام الخيط النبيتي. 6 7 8 انا عندي الحلقات باينة عشان كنت عملت وفكيت. 9 10 11 12 13 واخر غرزة معايا اللي هي اللي فيها المنزلقة الزيتي 14. زي ما انتم شايفين دي بداية الزهرة بتاعتي. هلف الشغل بتاعي هاجي في الحلقة البيج اللي هي باينة عندي في نص النبيتي دي اللي انتم شايفينها دي اهي، دي اللي هشتغل فيها. هشتغل على طول اول غرزة منزلقة وفي الحلقة البيج التانية هدخل واعمل غرزة حشو وفي الغرزة التالتة وهشتغل نص عمود. هعمل 5 عمود بلفة. 1 2 3 4 5 هعمل غرزة نص عمود هشتغل غرزة حشو وبعدين في اخر غرز معايا هشتغل فيها منزلقات في الغرز النبيتي عادي. 1 2 3 ده يبقى شكلها معايا. بعد ما خلصت ال3 منزلقات هاجي في اول غرزة اللي سحبت منها الخيط النبيتي اللي هي الحلقة البيج دي واعمل فيها منزلقة. شايفين الغرزة اللي بعدها اللي هي دي هسيب طبعا حرف الفي اللي قدام، انا ما بشتغلش في حرف الفي خالص اهو. وهاجي في الحلقة اللي ورا الحلقة الخلفية هدخل من فوق كده زي ما واضح كده في الفيديو. بدخل من الحلقة من فوق واسحب الحلقة بتاع اخر غرزة عملتها
اهي بسحب الحلقة دي منها زي ما هو باين كده، وباجي بقى بالراجع واشتغل 14 منزلقة. واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية، تسعة، 10، 11، 12، 13 واخر غرزة 14. ده اول ورقة معايا في الزهرة. هسيب بقى الخيط النبيتي وهرجع للخيط البيج. اخر حاجة كنت اشتغلت منزلقات لحد ما وصلت الاول نص عمود عند التقاطع اهو، ده اخر نص عمود اشتغلت فوقه منزلقات. هرتفع سلسلة او 2 وبالراجع وهشتغل غرز نص عمود في الحلقة اللي ورا حرف الفي. يعني ده اول غرزة، 1، الخيط اللي هم الله يعيبه ان هو بس بينسل شوية، واعمل سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها، واعمل نص عمود، 2 وسلسلة، وهسيب غرزة اللي هي اخر غرزة بيج عندي، وهدخل في الغرزة اللي بعدها اللي هي النبيتي دي، هدخل في الحلقة الخلفية اللي ورا حرف الفي باللون النبيتي، واعمل تالت نص عمود، هعمل سلسلة وهسيب غرزة وهدخل في اللي بعدها في الحلقة اللي ورا حرف الفي الحلقة التالتة، واعمل منزلقة. يبقى ده شكلها معايا. هاجي كمان في الغرزة اللي بعدها واعمل كمان منزلقة. يبقى انا كده استخدمت 4 غرز باللون النبيتي، اشتغلت فوقهم باللون البيج، ارتفع سلسلة والف الشغل بتاعي واشتغل بالراجع منزلقات. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، وهاجي في الجنب بتاع النص عمود 9، وهنزل في الغرز اللي تحت 10، 11. اشتغلت بس فوق نص عمود واحد بعد التقاطع. هسيب بقى الخيط البيج وهرجع تاني للون النبيتي، هكمل الزهرة بتاعتي، هرتفع سلسلة والف الشغل، هشتغل في الحلقة الأمامية اللي ناحيتي من اللون النبيتي، هعمل منزلقة، وفي الغرزة التانية هاخد الحلقة الأمامية واشتغل غرزة حشو، وبعدين هشتغل نص عمود، وبعدين هشتغل 6 عمود بلفة، 1، 2، 3، 4، 5، 6. هشتغل غرزة نص عمود في اخر واحدة من اللون النبيتي. هاجي بقى في الغرز اللي هي باللون البيج اللي في الجنب التاني ده، وهعمل في اول واحدة غرزة حشو اللي هي الحلقة اللي ورا حرف الفي برضو.
اما المنزلقات فهشتغلها من فوق عشان ما يبانش معايا الخيط البيج. في الحلقة اللي ورا حرف الفي هرجع الاول الخيط لورا وهدخل في الحلقة اللي ورا واعمل منزلقات 1، المنزلقة التانية 2، المنزلقة التالتة 3، هعمل كمان منزلقة 4. هاجي بالراجع وهشتغل صف منزلقات 14 منزلقة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 واخر غرزة رقم 14. ده يبقى شكلها معايا. هسيب بقى الخيط النبيتي وهرجع تاني اكمل بالخيط البيج. هرتفع سلسلة او سلسلتين والف الشغل وهشتغل بالراجع غرز نص عمود في الحلقة اللي ورا حرف الفي 1 وسلسلة، هسيب غرزة وادخل في اللي بعدها 2 وسلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها 3 وسلسلة وهسيب الغرزة البيج اللي في النص وادخل في اول غرزة نبيتي. هاخد معاه الحلقة البيج اللي تحت عشان تبقى مشدودة ما تبقاش سايبة واعمل نص عمود رقم 4. هعمل سلسلة وهسيب غرزة من اللي هي النبيتي وادخل في اللي بعدها واعمل نص عمود رقم 5 وسلسلة وهسيب غرزة واجي في اللي بعدها في الحلقة اللي ورا حرف الفي باللون النبيتي وهعمل منزلقة. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وبالراجع وهشتغل منزلقات 1 باخد الحلقتين معايا على الإبرة 2 3 4 5 6 7 8 9 10 اخر غرزة معايا فوق 11. هاجي في جنب نص العمود واشتغل الغرزة رقم 12. هنزل تحت واشتغل منزلقات لحد ما يبقى معايا 1 2 3 4 5 6 7 نص عمود 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162 163 164 165 166 167 168 169 170 171 172
18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 واخر غرزة معايا 28. كده بقى معايا تحت 7.5 عمود من عند التقاطع للاخر. هسيب بقى الخيط البيج وهكمل بالنبيتي. هكمل اخر حاجة معايا في الوردة. هرتفع سلسلة والف الشغل. هشتغل في الحلقة اللي ناحيتي اللي ورا حرف الفي واعمل اول غرزة منزلقة، وفي الحلقة اللي ورا هسيب حرف الفي اللي قدام برضو واعمل غرزة حشو، وفي اللي بعدها واعمل نص عمود زي ما انتم شايفين اهو حرف الفي قدام مشتغلتش فيه، واشتغل 6 عمود بلفة في الحلقة الثالثة اللي ورا حرف الفي اهي. بيبان معايا خط قدام كده 1 2 3 4 5 6 وهعمل نص عمود في اخر غرزة باللون النبيتي وباللون البيج، واشتغل غرزة حشو في اول غرزة. باخد الحلقة اللي ورا حرف الفي واعمل غرزة حشو، وزي ما عملت في الفرع اللي فات هشتغل هنا نفس طريقة المنزلقات اللي هي بشتغلها من فوق. باخد الحلقة اللي ورا حرف الفي من فوق واسحب الخيط من تحت واعمل منزلقة 1. الغرزة اللي بعدها 2 واعمل المنزلقة رقم 3 والمنزلقة رقم 4 هرتفع سلسلة وبالراجع واشتغل 14 منزلقة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 واخر منزلقة معايا واخر حاجة باللون النبيتي رقم 14. وبكده ابقى خلصت الشغل بالخيط النبيتي وخلصت الوردة بتاعتي اهي. ده يبقى شكلها النهائي. هبدأ بقى اشتغل العنق بتاعها او العنقود اللي بيبقى هنا باللون الاخضر او الزيتي. كنت قلت لكم ما تقطعوش الخيط الزيتي، هنكمل بيه. هاجي هنا في اول غرزة عندي في الوردة من تحت وهعمل منزلقة، وهاجي في الغرزة اللي بعدها برضو في الوردة من تحت واعمل تاني منزلقة، وهشتغل في الحلقات البيج اللي ورا الصف الزيتي اللي هي الحلقات دي،
واعمل غرزة حشو، وفي الغرزة التانية اللي هي دي واعمل تاني غرزة حشو، وبعدين هشتغل 2 منزلقة، 1 واللي بعدها 2. هرتفع سلسلة وهسيب الغرزة اللي انا واقفة فيها وهدخل في اللي بعدها واشتغل منزلقة 1، وفي تاني غرزة واعمل منزلقة 2، وفي الغرزة الأخيرة واعمل منزلقة، يبقى كده 3. هاجي في الغرزة اللي عليها الدور في الوردة اللي هي الغرزة التالتة دي، في آخر غرزة عندي هطلع من الخيط وهدخل في الغرزة من تحت وهسحب الحلقة بتاعة آخر غرزة اللي هي دي، وهقلب الشغل على وشه. هرتفع سلسلة وهشتغل غرز حشو، والغرز بس ضيقة شوية هعدلها بالإبرة، 1 وفي الغرزة التانية واعمل غرزة حشو 2، هشتغل 2 منزلقة 1 2. هاجي هنا في الحلقة البيج اللي تحت دي اللي هي اول واحدة عملت فيها المنزلقات واعمل فيها منزلقة، وبكده ابقى خلصت استخدام الخيط الزيتي والخيط النبيتي. شغلي بعد كده كله هيبقى بالخيط البيج بس او الخيط الاساسي اللي انتوا استخدمتوه. انا عندي ده النص عمود اللي تحت التقاطع اهو، هعد من بعده هلاقيني عاملة 1 2 3 4 5 6 نص عمود. انا واقفة فوق العمود نص عمود السادس، هرتفع سلسلة او 2 والف الشغل واشتغل 19 نص عمود في الحلقة اللي ورا حرف الفي، 1 وسلسلة، هسيب غرزة وادخل في اللي بعدها 2 وسلسلة، هسيب غرزة وفي اللي بعدها 3 وسلسلة 4 وسلسلة 5 وسلسلة، وهكمل 19 نص عمود. وصلت هنا لاخر غرزة معايا في الوردة، سبت غرزة وجيت في الغرزة الاخيرة واعمل نص عمود رقم 18. هعمل سلسلة وهسيب غرزة اللي هي اول غرزة باللون الزيتي وادخل في الغرزة اللي بعدها واعمل نص عمود رقم 19 اخر واحد معايا وسلسلة، وهسيب غرزة وادخل في اللي بعدها اللي هي اخر غرزة معايا في العنق بتاع الزهرة، اخر غرزة دي
واعمل فيها منزلقة. وبكده ابقى خلصت الصف ده. هنبدأ بقى نشتغل مجموعات في الجنب التاني زي ما عملت بالظبط في الجنب الاولاني. هكمل شغل، هرتفع سلسلة والف الشغل وبالراجع واشتغل 38 منزلقة. 1 الغرزة التانية، 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وهكمل 38 منزلقة لحد النص عمود اللي قبل الاخير. خلصت ال38 منزلقة، هرتفع سلسلة او 2. هنعمل ايه بقى هنا؟ نفس اللي احنا عملناه في الجنب الاولاني ده هنكرره تاني في الجنب التاني. احنا خلاص اخترنا الوردة في المكان ده، كان ممكن نعملها في اي مكان من دول، بس ده المكان اللي انا اخترته. هتكملوا بقى نفس اللي احنا عملناه في الجنب الاولاني بالعدد اللي انتوا محتاجينه في الجنب التاني لحد ما توصلوا للطول المناسب ليكم. بالراجع بقى هنشتغل 6 نص عمود. انا بسمي اللي في النص دي عبارة عن مجموعة، عبارة عن مجموعات جنب بعضها. نص عمود واحد وسلسلة، هسيب غرزة وادخل في اللي بعدها واعمل تاني نص عمود وسلسلة، واسيب غرزة وفي اللي بعدها تالت نص عمود وسلسلة، واسيب غرزة وفي اللي بعدها رابع نص عمود وسلسلة، خامس نص عمود وسلسلة، واخر واحد معايا سادس نص عمود. هعمل سلسلة وهعد غرزتين، وهاجي في التالتة في الحلقة اللي ورا حرف الفي واعمل منزلقة. هرتفع سلسلة وبالراجع وهشتغل 11 منزلقة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. هرتفع سلسلتين وبالراجع واشتغل تاني 6 نص عمود. زي ما قلت لكم بنكرر من الصف 16 للصف 22. 1 وسلسلة، تاني نص عمود وسلسلة، تالت نص عمود وسلسلة، هسيب غرزة وفي اللي بعدها رابع نص عمود وسلسلة، سيب غرزة وفي اللي بعدها خامس نص عمود وسلسلة، واخر نص عمود معايا سادس نص عمود. هعمل سلسلة وهعد غرزتين وهدخل في التالتة واعمل منزلقة. هرتفع سلسلة وبالراجع واشتغل 11 منزلقة، وهرجع تاني بعده واشتغل 6 نص عمود اخلصهم ونرجع نكمل. خلصت هنا اهو اللي قلت عليهم ال11 منزلقة و6 نص عمود. هعمل سلسلة وهعد غرزتين وهاجي في التالتة واعمل منزلقة. هرتفع سلسلة وبالراجع واشتغل 37 منزلقة. 1 باخد حلقتين على الإبرة،
2 3 4 5 وهكمل لحد 37 منزلقة زي ما عملت في المجموعات اللي قبل الوردة بالظبط. زي ما عملت هنا 37 منزلقة هكررها تاني ونرجع نكمل شغل. خلصت 37 منزلقة. هيبقى عندي هنا من بعد التقاطع 1 2 3 4 5 6 7 7 نص عمود. انا واقفة فوق النص عمود رقم 7. هرتفع سلسلة وبالراجع واشتغل 19 نص عمود. 1 وسلسلة 2 وسلسلة 3 وسلسلة واكمل 19 نص عمود. هعمل سلسلة وهعد غرزتين وهاجي في التالتة واعمل منزلقة. هرتفع سلسلة وهشتغل 37 منزلقة زي ما عملت الصف اللي قبل اللي فات. هلف الشغل 1 2 3 4 5 واكمل 37 منزلقة. وصلت هنا للاخر. هرتفع سلسلتين وهكرر تاني المجموعة من اول الصف 16 لحد الصف 22 زي المجموعات اللي انا عملتها دي قبل وبعد الوردة. عملت المجموعة الاخيرة معايا اهي. اخر حاجة عملتها هنا 29 منزلقة لحد ما وصلت للاخر. انا في المجموعات اللي فاتت اللي هنا كنت بشتغل 37 منزلقة، بس عشان دي اخر مجموعة معايا اشتغلت 29 منزلقة لحد ما وصلت للاخر. هكمل شغل في اخر مجموعة معايا. هرتفع سلسلتين وبالراجع وهشتغل 15 نص عمود. المجموعات اللي فاتت كنت بشتغل 19. المرة دي اخر مجموعة هتبقى 15. 1 وسلسلة 2 وسلسلة سيب غرزة وفي اللي بعدها 3 وسلسلة هسيب غرزة وادخل في اللي بعدها 4 وسلسلة واكمل لحد 15 نص عمود لحد الاخر. خلصت 15 نص عمود. هعمل سلسلة وهعد غرزتين وهاجي في التالتة واعمل منزلقة. هرتفع سلسلة وبالراجع هشتغل منزلقات لحد الاخر. طلعوا معايا 31 منزلقة. 1 2 3 4 5 واكمل للاخر. خلصت 31 منزلقة. هرتفع سلسلة وبالراجع واشتغل 3 نص عمود. 1 وسلسلة هسيب غرزة وفي اللي بعدها 2 وسلسلة 3 وسلسلة هعد غرزتين 1 2 وهاجي في التالتة واعمل منزلقة. هرتفع سلسلة وبالراجع واشتغل منزلقات. 1 2
3 4 5 6 واخر منزلقة رقم 7. هرتفع سلسلة وبالراجع واشتغل 4 نص عمود، 1 وسلسلة، 2 وسلسلة، 3 وسلسلة، واخر نص عمود معايا رقم 4. هعمل سلسلة واسيب غرزة 2 وادخل في التالتة واعمل منزلقة. هرتفع سلسلة وبالراجع واشتغل 9 منزلقات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هرتفع سلسلتين وبالراجع واشتغل 5 نص عمود، 1 سلسلة، 2 وسلسلة، 3 وسلسلة، 4 وسلسلة، واخر نص عمود رقم 5. واعمل سلسلة وهعد غرزتين وادخل في التالتة واعمل منزلقة. هرتفع سلسلة وبالراجع واشتغل 11 منزلقة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 واخر منزلقة 11. ده هيبقى شكلها من الظهر. هرتفع سلسلتين وبالراجع واشتغل 6 نص عمود، 1 وسلسلة، 2 وسلسلة، 3 وسلسلة، 4 وسلسلة، 5 وسلسلة، واخر نص عمود رقم 6. واعمل سلسلة وهعد غرزتين وادخل في التالتة واعمل منزلقة. شايفين دي شكلها من الوش اهو.
هرتفع سلسلة والف الشغل واشتغل 13 منزلقة. خلصت ال13 منزلقة. هعمل صف شامل، كل المجموعات دي عبارة عن نص عمود وسلسلة. هرتفع سلسلتين والف الشغل وبالراجع واشتغل 61 نص عمود زي ما عملت في الصف الاولاني والتاني في بداية الشغل. 1 وسلسلة، هسيب غرزة وفي اللي بعدها 2 وسلسلة واسيب غرزة وفي اللي بعدها 3 وسلسلة واسيب غرزة وفي اللي بعدها 4 وسلسلة 5 وسلسلة، اسيب غرزة وفي اللي بعدها واعمل نص عمود 6. هعمل سلسلة. انا عندي هنا هسيب الغرزة دي والمفروض اللي في الاخر دي اللي عليها الدور، بس انا بدل ما هشتغل فيها هشتغل في السلسلة اللي انا عاملة فيها الغرزة نفسها اهي، اللي انا مقفلة فيها المجموعة دي عشان تبقى المسافة بين انصاص الاعمدة مش كبيرة. هدخل في السلسلة اللي تحت دي كأني دخلت في اخر غرزة والنص عمود رقم 7 واعمل سلسلة. هكمل بنفس الطريقة دي وبرضو في اخر كل مجموعة هعمل فيه السلسلة زي ما عملت في اول مجموعة كده. هكمل لحد ما اعمل 61 نص عمود زي ما عملت في الصفين اللي تحت دول بالظبط دول. لحد هنا اشتغلت 29 نص عمود. هاجي بس في الحتة دي ونشوف مع بعض هنعملها ازاي، اللي هي في الجزء اللي باللون الزيتي بتاع فرع الورقة. هعمل سلسلة وهسيب برضو غرزة، ادي الغرزة اللي انا واقفة فيها اهو اللي عاملة فيها اخر نص عمود. هسيب الغرزة اللي بعدها وهدخل في التانية في الحلقة البيج اللي ورا العود واعمل نص عمود. احاول هنا وانا بشتغل فوق الفرع اوسع الغرزة شوية، ما شدش ايدي وانا شغالة في نص العمود بالذات في الحتة دي. هشتغل تاني نص عمود فوق الفرع وانا سايبة ايدي خالص مش شداها في الشغل. هكمل بنفس الطريقة لحد ما اخلص. خلصت هنا اهو 61 نص عمود. بعد كل صف الشغل بيبان اكتر واكتر اهو زي ما انتم شايفين. هرتفع سلسلة وهشتغل صف كامل منزلقات. واحد 2 3 4 5 وهكمل للاخر لحد ما اخلص المنزلقات كلها. هعمل ايه بقى بعد كده؟ نفس المجموعة اللي انا عملتها تحت دي من اول الصف اللي فوق ده، من اول هنا هشتغلها تاني وتالت ورابع لحد ما اوصل للمقاس اللي انا محتاجاه بعد الصفين اللي تحت دول اهو. ده انا عملت منه صف واحد، بين كل مجموعة ومجموعة بعمل صف واحد. هكرر تاني المجموعات. طبعا هنغير بقى مكان الوردة، ولو عايزين نعمل من غير وردة خالص هنكرر المجموعات من غير الوردة اللي في النص، ولو هنعمل وردة نغير مكانها قدام ورا في اي مكان انتوا تحبوه. اتمنى ان شاء الله ان الشغل والشرح يكون عجبكم. يا ريت دعما ليا تعملوا لايك للفيديو وكومنت تحته وتشتركوا في القناة، ونجتمع ان شاء الله في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.